خليني أسأل سيادتك سيادة القاضي بما أنه السياسين العراقيين يعني الصبح ويا كذا حضرتك وياما أنا مع الله أنا مع الله بالشعب العراقي طبعا أنا عندي إيمان بأ الله وعندي إيمان بالشعب العراقي ومحبتي الأهل بالتعلق برب العالمين وبأهل البيت أنا رجل كردي ومانكرت قومي ورجل مسلم ورجل شيعي بس أنا يعني إطلاقا ما كنت في اليوم من الأيام لا شوفيني ولا طائفي ولا ولا فدي يوم من الأيام ذكرت في محفل ما أنا رجل من عائلة خليط طبعا عائلتي كلها خليط يعني بها الكردي والعربي والتركواني والسني والشيعي وحتى في أوروبا يعني عائلتنا يعني الزوجين هي أجانب يعني بداية حديثنا قلت لك ممكن نشوف مدام حضرتك بلقاء وياك قلت لا أنت ما من الممكن عندك مشكلة بوضع مدام حضرتك ما محجبة أنت إسلامي مدام حضرتك ما محجبة يمكن سافرة بأوروبا عادي ماكو أي مشكلة هي أصلها عراقي طبعا لو يهودية لا عراقي أنت يهودي ولا عراقي لا لا أنا عراقي لا هيدعاي هما ذول الخصوم يعني نزلوا وشكام مقال وكذا ويعني قالوا أنه من أصول يهودية الظاهر يعني ما عرف يعني أنت من أصول يهودية؟ أبدا أطلاقا أخو له أنا يعني أبقى وما دام حضرتك؟ لا لا أنا زوجتي من الجنوب من العرب من الناصرية من في شخص أو يعني نزل على مواقع التواصل كان زعجك بعض الشيء أنه ما يخلي زوجته تلبس حجاب يعني أنت كان عندك مواقع؟ بالعكس لا بالعكس أنا يعني طلبت من زوجتي وحتى بنتي حقيقة بنتي شاب أكثر من مرة أنه يلبسون الحجاب لكن يعني كانوا راضية بالعكس العملية عكسية زوجتي ما تلبس حجاب يعني يعني أنا وصلت حد بها يعني قالت أنا تطلب مني الحجاب أطلق يعني العملية عكسية سألت رجال دين قلتوا يعني هي الله بس هي المرة يعني صلي وتعرف رب العالمين وإنسانة طيبة وبعدين إذا يعني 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 أني بتزوج مثلا المرة تعرف الله يعني أم أدي واجبات سبحانه وتعالى طفعان وتعالى يخله قو كريم ومن عائلة طيبة وليبسها محتكس الطبيعي اللي بس تلبس مثل أي مرة يعني يعني أكثر المحجبين ترى مو من التزمين بالعجاب عجل عوائل الدينية المعروفة كم عائلة دينية يلزمون الحجاب يعني لابسة بانطرون جينسي وحطة خرق على رأسي شواني الحجاب وهذا مو الحجاب هذا مو الحجاب الإسلامي اللي يكون عليها وأنا مادة أتجاوز على كل أحد حقيقة كل إنسان حر بنفسه شي يلبس أو ما يلبس أو فهذا الكلام يعني مزعج أتمنى أنه هذا الرجل يعني شوية شوية يضرب بريك يعني ويا الناس حتش على مذيعة على كذا وفلان وكذا يعني خليك يعني يعني